عمو ما تنادينا على الغداء، والله كنت الجوع. الجوع؟ اي والله. الربي هالشي. الو قرب عمي. الو عم ابو درع. عمو عمو جيب لنا رقية جوعانين. شنو؟ هو موتر لك ليش تخلي على اذنك؟ انا ما حكي وياي. الو ما يحترمك. عمو ام شلبه. عمو درع. ابو درع ابو درع. ابو درع لا عمو درع. ابو درع. عمو درع. صور. اقول لك حجي جيب لنا رقيه. رقيه كبيرة جوعانين كلهم لوله. الفروخ. شنو؟ الاصدقاء. ماكو رقيه؟ اجتو. بطيخ. اقول لك عمي جيب لنا بيبسي. نريد نشرب شاي. اي والله عافية. كيف تسمعني اجب؟ هلا اخوي. ها اخويا. شو تريد؟ اعطيني اعطيني. مو انت. انا هو يقول حيدر واحد شنو انت فلام؟ انا ها عمي اسمعك كرر نداء. الو امي شلبه. عمي درع. اعطيني راح يخلص شحن. ما حكون ذولا لو ما حكون. لكم لا يجينا ها ونسكت، لا يجينا ها ونهسه يطيح بنصنا ما ندري بيه. الو شوفونا ركيه واحدة اثنين ثلاثة انا اخذتها بعيد. عمو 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 درع. خرب عمو درع. وذاك تيتنا البرد تبينا جوعانين. ما تسمعني؟ وين بعد ما احكي وياك. يلا باي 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 باي. هذول ما يسمعون. جيب لنا جوعانين.